الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا محمد، معايا محمد؟ Oui خويا، مرحبا. عطيتيني النمرة ديالك في فيسبوك Marketplace على وديت ديك المونيكا البارح. كنت دويت معاك في Marketplace. واش مازال ما بعتيهاش؟ مازال عندك؟ لا، مازال اخويا. كاتب عليها مونيكا، مونيكا مليحه اه. مازال ما بعتش اخويا داك الثمن اللي بغيت انايا، ما عطانيش الثمن اللي بغيت. واخا، قول لي يا خويا، واش انت الاول زعما premièrement، انت الاول شريتيها ولا جات واحد قبل منك؟ خديتها déjà عند deuxième، خديتها déjà عند واحد السيد اخر. ياك خديتها من عند شي واحد؟ اه déjà. ياك باقا مزيانه؟ باقا مزيانه خويا، bon état، باقي يعني باقا مليحه. ياك؟ باقا مليحة en général، باقا مليحه. شحال نقول لك، الثمن اللي داير 2500 درهم بزاف عليا شويه، والله ما كرهتش نجيبها تونسني اخويا محمد. مرات السؤال هذا طرح لي شحال مرة السؤال، طرح لي شحال مرة الثمن. الناس كيعطوني، انا تو باش غادي نبيع حتى شريتها غلا من هذا. الله يرحم لك الوالدين اخويا محمد، والله الا اخوك ما متزوج ما والو، زعما بغينا نجيبوها تونسنا، عادي معنا شي ثمن زوين، الله يخلي لك ما تمنيتي يا خويا محمد. خويا والله العظيم علاش ما بغيتش نبيع انا؟ حيت الثمن ما كيعطيوش ليا، راه الثمن مزيان ما كيعطيوش ليا. بعدا جي بعدا ما مريضه ما والو، داير ليها. مليحة قسما بالله. ما مريضه ما والو، ما فيهاش الحكه. باقي مريقله بحال جديده. ما فيهاش ديك اللعيبة اللي كدير الحكة زعما.